ክቡራት ተመልከትና መበል ሓደሚትን 30 ዓመት ዝኽሪ በዓል ዓወት ኩናት ዓድዋ ንምኽባር ኣብዚ ኣብ ከተማ ዓድዋ ተረኺብና ኣለና። ምምሕዳር ከተማ ዓድዋ እውን ንድምቀት መበል ሓደሚትን 30 ዓመት ዝኽሪ በዓል ዓወት ዓድዋ ንምኽባር ዝተፈላለዩ ምድላዋት እናካየደ ቀኒዩ ምድላዋቱ ዛዚሙ ኣጋይሹ ኣብ ምቕባል እዩ ዝርከብ። بحافشة نزي مدلاوزي بدمكات نمحلاف انتاي مدلاوات تغيرهم يخونو إلنا تختما أبستزورنا اللون استفلاليو بروجكتات ناتسرحون تعازيونا لنا بحافشة مسلية بعل كما يكون انتاي مدلاوات تغيرهم اللو حتصير مبريه يكونا هذا قاشا عدي ملخو قاشاي كنتيبا كتما عدوا ايت تسفاي قبر والديوم كونو كبرت هابلي ايت تسفاي انكوع حنا انكوع رخونا كبل فتو اسكي بحافشة نزي بعل زي نمدماق انتاي مدلوات يوم زي قبور زلو صبق ما هذا نخورة زلنا بعل عوت عدوا يا مبل 230 عامت يزخون زلو سلازا زي كاب مجمريات حزنا مبل 230 عامت بنتاي نخورة زلنا انتاي مدلوات يوم زلينا زبل بخمي يخم الرح زلو زبلون اواديدنا كوميتيتات تتعيشنا إنا جميرنا يتسرحتي سلازي تن كوميتيتات بزه الساعات كوين كاخر خلو مزحتن كوميتيتات صراحتن نا تقاللاين سلازي سلسته عبيت كوميتيتات ياو راوعي متحابر زلو كوميتي تتعيشو اب صراح إنا قنينا ياو هزينا بمتقلاليو بالزلو مالتي سلازي افتي صراحتنا كن حاده بمخنيات مبل 230 عامت تغيرو ناي سبورتاوي منقسقاسات ناتغبره يقنيو ያው ብዙሓት ዓይነት ስፖርታዊ መንቅስቃስ ናተገበረ ቀኒዩ ጽባሕ ይዝዛዘም ተናይ መጨረሻ ጽባሕ ይዝኸውን ዘሎ ዝተፈላለዩ ወረዳታት ፕሮጀክታት ክለባትን ሳተፋሉ ጠንከራ ዝኾነ ነቲ ከባቢ እውን መላዓል ዝፈጥር መንቅስቃሳት ናተገበረ ቀኒዩ ስለዚ ሓደ መንቅስቃስ ናገርና ኢና ወሲድናዮ ቲ ካሊ ምስ ፕሮጀክትታት ዝምልከት እዩ ማለት እዩ ስለዚህ ናይ መንግስት ዝተሰርሑ ፕሮጀክትታት እውን ኣለው ብግሊ ትካላትን ባንክታትን ዝሰርሕዎም ስራሕትታት እውን ኣለው እዚኦም ክምረቑ እዮም ኣብ ገሊኦም ጽባሕዮም ዝምረቑ ገሊኦም ከኣፍቲ ዕለት 23 ሶኒ እዮም ክምረቑ ቲ ካልኦት ፕሮግራም ናይ ፓነል ሚይጥ ፕሮግራም ኣለና ስለዚህ ንሱ ጽባሕ ይዝካየድ ማለት ዕለት 22 ኣብ ድሮ ይዝካየድ ካሊ ኣብ 22 ኮይና ናይ عدت ناي تاريخاو بوتاتات ون ككايد يوم كالت زسرحو سراحتي اب درو ودما دحر ساعات زكايدو ناي كارنيفال مرئيت ككايديو ناي مارش باند مرئيتات ون ككايد يوم مالتيو كبرت هاولي ايت تسفاي منالوات تبعال مس ممرق بروجكتاتون استحاسل زغونه توم قدم لهم استقمطوا بروجكتاتون زمرقلو كنتات يلو دي هون اب قرباوان زقمطكم بروجكتات سلازنبر توم تسرحو اوريدي كناب مرقات وصحلو ناي منغستن ناي قلت كالاتن لو تزعبه مس ناي عدوا زتتححزغن ناي مزيم كسرح اب مدلاوين حقينا ناي 2010 شمنتن كساب هزي زلو غزي مدلاواتنا تغبره يصنيحو ስለዚህ ንሱ ኣብ ዲዛይን زعبه پرسنتو دا تخيدلو ناب وعل ونيو مس سر كونستراكشن وعل تاثيرو ابزي قصالي نايب سراحنا وتغبارن زعتولي سلازي كم كل المنغستون نزي تخرت بمهب فرق بليون بجت تبجيتلو كم كتمام محدار 10 مليون اتقالالي ناي 520 مليون ود بروجكت بزعبا عدوا ميموريال بارك زملكت عفتو كل جزء بعل النوع كسرح يو مالتي كبرت هاولي نزهبكمني مبرهي هزي زمسكن كبرات تملكتنا مغنيات مبل حرميتن 30 عامت زخري بعل عاوت كينات عدوا بمغبر او كتم عدوا استفلاليو مدلوات كلويم كاب صباح جميرون بركت زولو مدلوات نابخاتكم نابصحنا كنقصلنا نخون افت علتو علت 23 زهلونا مدلوات ناتخاتلنا نواخم نبصحنا نخون نملا حزب تግራይ እንኳን መበል 30 ዓመት በዓል ዝኽሪ ዓድዋ በጽሕኩም ኩሉ ልፈቱ ክብረት ያበለይ